السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غنديرو اون نوفيل فيديو بيان سور ضمن السيري ديال لي فيديو على الماركتينغ استراتيجيك. اليوم ان شاء الله نشوفوا لو troisième chapitre بيان سور du marketing stratégique. Bien sûr نشوفوا la politique de produit. D'accord. Donc cette la politique de produit, bien sûr on va voir le chapitre نقسمو لكم على 3 فيديو. علاش؟ لان باش ندير اون سول فيديو جاني طويل. Donc la première vidéo يعني je vais aborder la notion de produit. اش كيعني لنا ان برودوي، هذا المنتوج اش كيعني. ومن بعد deuxième vidéo l'identification du produit, et la troisième vidéo l'action sur le produit, c'est-à-dire les différentes actions que peut mener une entreprise sur le produit. Donc اليوم ان شاء الله كما نقول لكم نعاود ناكد غنديروا غير لا نوسيون دو برودوي. دونك غندير دي بتيت فيديو لان تيبان لي بان ملي كطول لا فيديو يقدر الانسان ما يبقاش مركز او لا كيعيا او لا. دونك هذا الشابيتر واحد غنقسموه على 3. دونك اليوم ان شاء الله نشوفوا la première partie ديال le chapitre. Donc on va voir la notion de produit. هنا le produit اش كيعني لو برودوي؟ لو برودوي ما هو الا ان élément من les 4 P ولا le mix marketing. Donc le marketing dispose de 4 outils principaux qui sont autant de moyens d'action pour prendre des décisions en matière de produits, de prix, de distribution et de communication. تقول لي اش كتعني هاد لي 4 P؟ هاد لي 4 P بالانجلي سي product, price, place and promotion، يعني الكوميونيكاسيون. دونك لي 4 P حيت الاصل ديالها كانت بالانجلي، ولهذا دونك سي برودوي، بري، ديستريبيسيون اي كوميونيكاسيون. دونك حنا غنشوفوا لو بروميير بي اللي هو لو برودكت او بيان برودوي. Bien, c'est quoi un produit? Il constitue l'élément de base du marketing mix. يعني هو الأساسي. علاش؟ لأن كل شيء كيدور على لو برودوي. Donc dont dépendent les autres 3 P. يعني هو ان بي هو الفاريابل الأول اللي بيه هو يعني ديبوند ليه ما عرفتش نكمل. ديبوند يعني كتعني انهم بدلالته او لا الاخرين مرتبطين به. شكون هما هاد اللي مرتبطين بالبرودوي؟ اللي هما لو بري، لا ديستريبيسيون اي لا كوميونيكاسيون. Il fait partie de ce qu'on appelle les variables contrôlables. سميتهم variables contrôlables يعني sont des variables اللي نقدروا نكونتروليهم. هاد لي فاريابل كيفاش نقدروا نكونتروليهم؟ هو اننا اون بو اجير على هاد لي برودوي، نقدروا ناثروا فيهم. هذا هو المعنى ديال دي فاريابل كونترولابل، يعني نقدروا ناثروا فيهم. نقدروا مثلا ناثروا في البرودوي، نقدروا ناثروا على لو بري، على لا ديستريبيسيون، على الكوميونيكاسيون. الاساس هو لاكسيون ديال لونتربريز على هاد لي زيليمون. هذا هو سكون ابل لو ميكس ماركتينغ. Aussi, le produit ne doit pas être appréhendé uniquement au travers de ses caractéristiques physiques, mais doit l'être de façon beaucoup plus large au travers des services qu'il rend. Très bien. اش كتعني هذه؟ هنا كتعني بان لو برودوي ما خصناش نشوفوه غير برودوي. مثلا شفت انا ان برودوي اللي هو واحد المنظف، صافي بالنسبه ليا راه هذاك منظف وصافي. نو، خصني نشوفو ماشي غير داك لو باكي، خصني نشوف حتى واحد لو سونس لارج، يعني واحد المعنى اكبر من داك لو برودوي، وهو اشنا هما لي سيرفيس كي بو روندر هاد لو برودوي. باش نفهمو مزيان نعطيكم مثال ديال ان تليفون بورطابل. تليفون بورطابل الا شديت مثلا عندي ان تليفون، هذاك التليفون ما خصنيش نشوفو غير لاسبي فيزيك ديالو، وانما هو فيه سي فري سي ان اوتي دو كومونيكاسيون، ولكن فيه ان انسومبل دو سيرفيس. parmi les services كنلقاو فيه لالارم، كنلقاو فيه لاباري فوتو، كنلقاو فيه جي بي اس، كنلقاو. دونك هادو شنو هما؟ كيولي عندنا ما كيبقاش كنشوفوا غير داك لو برودوي. التليفون راه واحد الحاجه عندها واحد الشكل معين، هي هذيك الحاجه زائد واحد المجموعه ديال الحوايج اللي كيدخلوا في لو برودوي، وهما اللي كيخليوني نختار تيل برودوي بارابور ا تيل اوتر برودوي. تري بيان. En conséquence, un produit ne se définit pas uniquement à travers ses caractéristiques techniques,
objectif, mais également comme un ensemble d'avantages perçus par le consommateur. Ces avantages lui permettent de satisfaire un besoin. Donc, أنا كنشري la marque X par rapport à la marque Y, ولو انهم بحال بحال هذا تليفون وهذا تليفون، ولكن انا باغ اكزومبل كيهمني هذا التليفون. علاش؟ لانه مثلا فيه بلوس دو سيرفيس. يعني انا ما بقيتش كنقلب غير على لو برودوي كبرودوي، تليفون كتليفون، وانما كنقلبوا. ولهذا مثلا اذا لاحظتوا كتلقى مثلا التليفونات الاولين علاش ما يعني سون ديباسي تكنولوجيكمون، لان ما فيهمش لي زوبسيون اللي كاينين دابا. مثلا التليفون اللي ما مثلا يقدرش يتكونيكتا بالانترنت الى اخره الى اخره. دونك تيولي عندنا البرودوي ماشي نشوفوا غير لو برودوي داك لو سونس ستريكت ديالو، وانما نشوفوا حتى لي زافونتاج كيل اوفر هاد لو برودوي. هاد لي زافونتاج كل ما تزادوا ils vont satisfaire un besoin ديال le consommateur ou bien du client. Bien, باش غنفهموا غنديروا واحد لو شيما. دونك عندي هنا un produit central زائد واحد لي كاركتيرستيك تيولي عندي un produit tangible زائد d'autres caractéristiques تيولي عندي un produit augmenté. نشوفوا شنو هو le produit central. Donc le marketeur ou bien le marketeur, c'est en anglais, le marketeur ou le responsable marketing doit distinguer trois niveaux de concept produit. Le premier niveau, c'est le produit central, c'est-à-dire que l'acheteur achète réellement, car chaque produit est en réalité la concrétisation d'une solution à un problème. Donc, ملي كنشري البرودوي كنشري هاد الاساس ديال لو برودوي. مثلا انا اللي شريت التليفون شريته بور باسي دي زابيل او باسي دي زابيل او بيان ريسيفوار دي زابيل. حاليا زادوا مثلا اننا زاد مثلا الكونيكسيون انترنت. Deuxièmement, le produit doit être rendu tangible pour l'acheteur, c'est-à-dire ses objets physiques et ses services doivent avoir une certaine dimension, un degré de qualité, un style et un nom de marque. مثلا داك الهاتف اللي شريت انا ولا داك التليفون اللي هو موين دو كومونيكاسيون يدير لي كونيكسيون انترنت، نقدر ندخل الفيسبوك، نقدر ندخل الواتساب، خصو يكون عنده واحد الشكل معين. وهذا الشكل حتى هو كيفرق ما بين لو برودوي ا و لو برودوي بي. اذا لاحظتوا مثلا اذا خديت تليفون مثلا نوكيا ولا تليفون مثلا باردوني موا سامسونج ولا تليفون مثلا لا مارك إيكغيك، دونك تيولي هنا هاد لو برودوي طونجيبل كيفرق بيناتهم، كل واحد عنده واحد الديزاين ديالو. بيان كيجي التروازيام نيفو اللي هو ان برودوي اوغمونتي. انا ملي كنشري التليفون سي فري باغا نتكونيكتا بالانترنت، باغا جو باس دي زابيل، جو ريسوا دي زابيل، ولكن جيفري بيان يكونوا عندي دوطخ سيرفيس كيتسموا لي سيرفيس اديسيونيل ou bien les avantages qui accompagnent le produit augmenté. شنو هما هاد لي زافونتاج مثلا في التليفون ديالي اللي غادي يكونوا مثلا en plus passer des appels ou bien recevoir des appels. قلت لكم مثلا تيكونوا des applications، تيكون مهم ان ensemble de services اللي كيتزادوا على لو برودوي. دونك تيولي عندنا البرودوي هو هذا. دونك تيكون فيه البرودوي سنترال زائد واحد المجموعه ديال الحوايج اللي من بينهم الديزاين الى اخره كيعطيوني برودوي طونجيبل. عاد ملي كنزيدوا واحد لونسومبل دو سيرفيس اللي كيدخلوا مع هاد لي دو زيليمون كيولي عندي ان برودوي اوغمونتي. دابا نديرو لا كلاسيفيكاسيون دي برودوي. في لا كلاسيفيكاسيون دو برودوي كاين عندي دي برودوي ديورابل اللي قلتها في لا فيديو اللي قبل. برودوي نون ديورابل، ديورابل هما اللي كيبقاو عندي مده طويله، نون ديورابل اللي كيكونوا كونسوماسيون ليوتيليزاسيون الكونسوماسيون ديالها كتكون ايميديات. وكاين لي سيرفيس ملي كنقول برودوي طونجيبل يعني ملموس، كنقول ان برودوي ملي كيكون غير ملموس كنقول سيرفيس خدمه. دونك في هاد لي برودوي ولا لي سيرفيس كنقسموهم نوعين، كاين برودوي دو كونسوماسيون اي برودوي اندستريال. ملي كنقول برودوي دو كونسوماسيون يعني لي برودوي اللي كنستهلكوهم. لي برودوي اندستريال هنا بحال فرقت هنا سي لا كونسوماسيون او بيان ليوتيليزاسيون دون لو دومين اندستريال. نبقى في لي برودوي دو كونسوماسيون كاين عندي بروميير تيب سي برودوي داشا كورون، هما واحد النوع ديال لي برودوي اللي كيتشراو بزاف، يعني ماشي بزاف ماشي اون كونتيتي وانما لا فريكونس داشا. مثلا انني نقدر كل 3 ايام 4 ايام نشري لو جافيل،
نشري المنظف، نشري مثلا لا فارين، نشري لا لوفور، نشري الويل، نشري هادو سون دي برودوي داشا كورون كنشريهم يوميا. مثلا اون طون كيتوديون الحاجه اللي كتشري مثلا بزاف، مثلا كتشري لي ساندويتش، هادو سو سون دي برودوي داشا كورون. في لي برودوي داشا كورون اون فا فوار بلي كاين فيهم دي برودوي دو باز، دو برودوي دامبولسيون اي d'urgence. هادشي من بعد غنشوفو ان ديتاي. من بعد كاين اشا برودوي داشا ريفليشي، برودوي دو سبيسياليتي اي برودوي نون ريشيرشي. غنشوفو شكون هما هاد لي برودوي نون ريشيرشي من بعد. دونك هذا سي ان شيما كون فا ديفلوبي بار لا سويت. من بعد في لي برودوي اندستريال كاين لي بيس، لي ماتيريو اي بيس، كاين بيان ديكيبمون، فورنيتور اي سيرفيس. هنا عاوتاني فيهم matière première, matériaux et akhiri, installation et équipement. Donc on va commencer par les produits de consommation. Les produits de consommation, les produits de consommation courante. Cette la classification, اعتمدنا على لو طون اي ليفور ديبونسي. يعني باش الا كنت حاجه غنشريها مزروبه او لا شي حاجه غنفكر فيها، خلاتني نفرق ما بين هاد الانواع ديال لي برودوي. نبدا بالاشا البرودوي داشا كورون. لو برودوي داشا كورون ce sont des achats immédiats et fréquents et sont divisés en 3. مثلا الا بغيت نشري برودوي دو باز acheter régulièrement et le consommateur fidèle peut les acheter rapidement. مثلا انني بغيت نشري الزيت، ما غاديش نبقى نفكر ولا نقلب على اين الزيت اللي صافي انا تيولي عندي معروف انني كنشري الزيت المعين، زيت اكس لا مارك اكس ولا لا مارك ايغريك. دونك هادو كيتسموا لي برودوي دو باز. جينيرالمون هما الحوايج اللي كنشريوهم يوميا. مثلا ملي كتكون في الدار راك كتفكر شنو هما الحوايج اللي كنشريو يوميا. كنشريو الخبز، كنشريو الزيت، كنشريو الطحين، كنشريو المنظفات، كنشريو المهم ان جينيرال سون دي برودوي اللي كيتشراو يوميا وما فيهمش تفكير. اننا مثلا الزيت حنا مباشره كنمشيو، بارفو كاين شي حد اللي ما كيفكرش حتى في لا مارك اللي عطاهم الحانوت كيشدها ويجي. من بعد كاين لي برودوي دامبولسيون. هاد لي برودوي دامبولسيون ما كنشريوهمش يوميا و en même temps on les achète sans planification ou bien sans effort de recherche. Ils doivent être disponibles. مثلا المهم قلنا هادو كيتشراو كل مره، هادو مره كنحتاجوهم. بحال مثلا بغيت نشري بيتزا ماشي يوميا كنشري بيتزا، وانما جو بو لاشتي. غير انا جيمري بيان ان المحل ديال اللي كيبيع البيتزا اللي هي البيزيريا في اي لحظه بغيت نلقاه كنلقى هنا عندي ان بيزوان انابيتويل او بيان بو فريكون، ولكن خصني يعني في كل مكان نلقى هاد لو برودوي. داكوغ. من بعد كاين دي برودوي دورجونس. شنو هما لي برودوي دورجونس؟ ما كنشريهمش دائما، ما كنشريهمش مره وانما شي مرات كتكون عاير انني واحد الحاجه طارئه فرضت عليا نشري داك لو برودوي هذا. هنا ليكزومبل اللي عندنا هو ديال لي بارابلوي. انت غادي ما عليك ما بك، جات مشيتي مثلا سافرتي صبات الشتا، عندك بيتيتر بارفوا كيكون عندك بارابلوي مخليه في الدار، دون سو كا تي سرا اوبليجي تشري واحد لو بارابلوي باش تعتق الموقف. داكوغ. اولا مثلا مشيتي غادي لافاك ديالك ولا الجامعه ديالك، تقطع لك لي صوندال ديالك، دون سو كا يعني يعني ما هي برودوي دو باز، ما هي دامبولسيون، tu seras obligé d'urgence كتقلب على باش تشري une nouvelle صوندال. دونك هذه c'est un produit d'urgence. Bien. Concernant la politique de produit، نكملوا شفنا الاولين قلنا لا كونسوماسيون كورونت. دابا غنشوفوا لي برودوي داشا ريفليشي. ديجا كاينه كلمه ريفليشي، يعني هنا اون ريفليشي عاد باش كنشريو. Ce sont des produits que les clients, pour les acheter, fait la comparaison selon les dimensions telles que l'adaptation à ses besoins, la qualité, le prix. يعني هنا كلمة ريفليشي كتعني أنني ما كنشري حتى كنخمم مزيان وكنت كنفكر وكنبقى نسول هذا ونسول هذا ونشوف لو بري هنا شحال والفرق بين هادي وهادي، وندخل لي فوروم حتى في الانترنت علاش لا، ونشوف شنو مثلا المشاكل ديال هاد البرودوي. بحال مثلا لوطوموبيل، باش نشري سيارة ماشي بحال غنشري باغيت ولا غنشري الزيت. دونك ملي كنشري اوتوموبيل ولا كنشري مثلا ثلاجه كنبقى نسول الجيران، نسول الاصدقاء شكون هادي، شنو هما لي ديفو ديالها، كذا كذا. على بها سميناه برودوي داشا ريفليجي.
Donc l'entreprise concevoir un programme de communication permettant une meilleure connaissance des marques et étudier la démarche de collecte d'informations et aider les acheteurs à comprendre les attributs de ce type de produit. نعطيكم مثال هنا بسيط. مثلا نبقاو في لوطوموبيل، الا دخلنا دابا للانترنت مثلا انا بغيت نشري واحد لا مارك اكس، دونك واش كنلقاو دابا لي زونتربريز كيديروا واحد دي فيديو في الانترنت اللي كيشرحوا لك، كيدخلوا لك لا فواتور، تيشرحوها لك كلشي دو ا زد باش نتا كيسهل عليك انك دير لا كومباريزون انتر لي مارك. من بعد عندي برودوي دو سبيسياليتي. شوفوا معايا هنا عاوتاني كلمه سبيسياليتي، صافي دير هنا خصنا واحد لي سبيسياليست باش يديروا لنا هاد لو تيب داشا. جينيرالمون هنا تيكونوا لي برودوي عندهم واحد دي كاركتيرستيك ماشي اي واحد يفهم فيهم، دونك هنا خصنا دي سبيسياليست اللي كيشريوهم. هنا عطونا ليكزامبل ديال البرودوي د لوكس. مثلا نعطيكم مثال، مثلا شي واحد اللي بغى يشري واحد النوع ديال المجوهرات، جينيرالمون تيكونوا دي سبيسياليست هما اللي كيعرفوا في هذا النوع. هنا باش بلا ما نبعدوا لي برودوي د لوكس، حتى مثلا بارفوا لاشا ديال لي ماشين، اشا د ماشين مثلا انا شخصيا ما نقدرش نفهم في كاع لي ماشين. دون سو كا لونتربريز اش كدير؟ مثلا الا بغات تشري واحد لا ماشين كتشوف دي سبيسياليست هما اللي كيمشيو يشريو هاد النوع ديال لي برودوي. داكوغ بيان. برودوي نون ريشيرشي، هنا كلمه برودوي نون ريشيرشي صافي ماشي حنا ما باغينوش، وانما ما كنقلبوش عليه. علاش؟ لاننا ما كنعرفوش. هنا لو كونسوماتور نو كوني با ليكزيستونس دو سو برودوي، الا il ne s'y intéresse pas. دابا هو ما كيهتمش بالبرودوي ماشي حيت ما باغيش، وانما حيت ما كيعرفوش. اكزامبل ديتيكتور دو فومي، مثلا كاين واحد الالات اللي مثلا كتلصق في السقف. شنو الدور ديال هذه الاله؟ هي مثلا ملي كتشم الريحه ديال الحريق كدير واحد لالارم. دونك شحال من واحد ما كيقلبش على هذه الاله، مثلا كيبني في دارو ولا ما كيقلبش ماشي حيت ما محتاجهاش ولا ما باغيهاش، حيت اصلا ما عارفش بوجود ديالها. دونك هنا لونتربريز اش خصها دير؟ il doit faire un effort marketing important pour persuader l'acheteur ou bien على الاقل informer l'acheteur. تقول لهم راه كاينه واحد لا ماشين هذا النوع، يعني واحد الجهاز هذا الدور ديالو انه الا شم الريحه ديال الحريق تيدير لالارم باش حتى كانت الانسان يقدر يعتق قبل ما يكون عندنا انسوندي. سالينا مع لي برودوي دو كونسوماسيون. دابا غنشوفوا في لي برودوي اندستريال. ملي كنقول اندستريال بيان سور تيكونوا في لو دومين اندستريال. كاين اول حاجه كاين ماتيريو ماتيير بروميير اي بيس. هادو لي ماتيريو ماتيير بروميير لي بيس هادو كيدخلوا في لو بروسيسوس دو فابريكاسيون. Ce sont surtout le prix, la fiabilité des vendeurs qui sont les facteurs d'achat les plus importants. Donc en général هنا كنقلبوا على لو بري، وعاوتاني تنشوفوا لو فورنيسور واش تكون عنده ان رونومي ولا كتكون عندنا فيه الثقه بيان سور. من بعد كاين لي بيان ديكيبمون. ملي كنقول لي بيان ديكيبمون على من تنهضر ce sont les produits industriels qui rentrent en partie dans le produit fini. La vente requiert une longue période de négociation et une force de vente de calibre, c'est-à-dire une force de vente compétente. هنا les biens d'équipement en général علاش؟ لان لا فالور ديالهم كتكون سي جينيرالمون لو ماتيريال et outillage du point de vue comptable. dans ce cas باش نشريو خص يكون عندنا واحد يعني une compétence dans le domaine de la négociation. ملي كنقول négociation pour avoir des biens يعني اللي كيكونوا à bon prix ou avec des conditions يعني qui sont profitables pour l'entreprise. شنو هما لي كونديسيون؟ بحال مثلا ديلي دو بايمون، لا غارانتي، سيرفيس ابري فونت الى اخره. من بعد عندي لي فورنيتور اي سيرفيس. ça correspond aux produits d'achat courant. علاش achat courant؟ لان لي فورنيتور كنشريوها دائما. Les services sont assurés par les fournisseurs avec qui l'entreprise entretient des contacts personnels selon sa bonne réputation sur le marché. Donc هنا هاد les services généralement شكون اللي كيعطيوهم لنا؟ soit des sous-traitants, soit des fournisseurs الى اخره. Donc هذه هي la première partie ديال la politique de produit. ان شاء الله باقي لنا دابا deux parties. Merci pour votre attention. N'oubliez pas les likes, j'ai besoin de ces likes, et de s'abonner à la chaîne et de partager s'il vous plaît avec vos collègues.